التحف من تحف موديلات سنة 2024 صارت جاهزة ويانا للحجز والتوصيل المباشر. أسعد الله أوقاتكم متابعينا الكرام، تحياتنا لحضراتكم. موديل اليوم موديل غصن البان رقم 3، وفرنا الرقم الأول بسنة 2023، رقم 2 بسنة 2023، نفذا وحققنا النجاح الحمد لله. لكن حاليا وفرنا بسنة 2024 موديل رقم 3 غصن البان، نتمنى أن ينال إعجابكم متابعينا الكرام. بالنسبة للزبون يقول ماكو متانة ببعض التصاميم. سنة 2023 صورنا لكم بالكابوس، لكن حاليا اختلفت، جبنا لكم الطخمات. تعالوا نقيس متانة هذا الموديل قبل لا نبدي بالتفاصيل.